صباح الفل عليكم. احلى جروب في الدنيا، جروب بيرو شوبينج. حبيت النهارده اعرض عليكم شويه من منتجاتنا كده. دي بعض الاوردرات اللي مطلوبه، فحبيت اعرضها عليكم لايف، يعني اوريكم منتجات على الطبيعه. ده مثلا مفرش السفره اللي احنا كنا عارضينه، ده منه شكل وده منه شكل تاني. تمام. دوت حامل المجات اللي بيتركب على المطبخ. تمام اهو. آه، ده مانع الطرطشة، اللي هو بيتغطى بيه الطاسات كده عشان خاطر التطش الزيت ما تجيش عليكي. ده شامبو، جيركن شامبو، وشاور في 2 في 1، بس بالالوفيرا. جيركن كبير لتر ونص، خامة نضيفة جدا، حاجة يعني حلوة. دي الفوط اللي هي البيلاف، اللي هما ال3 فوط اللي كانوا مع بعض، كنا عرضناهم قبل كده. ده حامل الموبايل اليد، اللي هو اللي على شكل يد، ده لون من الوانه. دي علبته. ده الدش المتحرك بتاع الحنفية، اللي هو فيه السرعات، اللي هو بيركب في الحنفية بيتغير سرعاته. دي الليفة المغربية، ان هي الاوريجينال، ناحية ناعمة وناحية خشنة. ده بقى عرض الطمي المغربي والحمام المغربي اللي احنا كنا عارضينه، ودي علبتهم. طبعا ده علبة حجم كبير، دوت اللي هو الحمام المغربي. وبعد كده ده تاني خطوة، اللي هو الصابون المغربي. دي علبتهم. دي كمان اللي هي النجوم الفسفورية، اللي هما حوالي 100 واحدة في الكيس. تمام. في كمان دي اللي هي بتاعت خلي الزيتون الاسود او الزيتون الاخضر. اوكي. في دون حليب مسك الطهارة اوريجينال طبعا، ما عندناش حاجة كوبي او مضروبة. ده ترولي البطاطس ستانلس تقيل، الحجم الكبير، اللي هو اللي بتحط على السفرة بقى اخر شيك، او تحطي فيه الكاتشب والمايونيز، او هو في حد ذاته يعني انتيكة. في منه الشكل ده شكل، وده شكل، ده لون يعني وده لون. في البندانات الفار، دي شكلها على الطبيعة، قمر قوي بصراحة يعني. ده شكل تاني منها. في بعض الاكسسوارز، دي السلسلة اللي هي ال3 ادوار، اللي هي الكف وبسم الله ما شاء الله، خامة عالية قوي، والدلات بتاعتها جميلة جدا وكأنها فضة الصراحة. ده شكل تاني منها برضو، اللي هو تبارك وفيها لولي. الانسيال الانفينيتي، سوري الخلخال الانفينيتي اللي احنا كنا عارضينه برضو. دي قرمة التقطيع، اللي هو الباكت اللي على بعضه، اللي هو فيه 4، واحدة للفراخ، واحدة للسمك، واحدة للخضروات، واحدة للحوم. اللي هو خامة حلوة جدا ضد الكسر، وسهلة في التنظيف، وبتتعلق في مطبخك، حاجة كده شيك يعني. وفي معانا كمان ده الماسك الصفاية اهو،
في معنا بقى المج، اللمبة، حاجة شيك كده في منتهى القمر قوي يعني. جديدة كده من نوعها، لأحلى عصاير طبعا. ده اللون الأزرق وده اللون الأصفر. حبيت بس أوريكم بعض منتجاتنا كده على الطبيعة، بعيدا عن الصور يعني. أتمنى تكونوا اتبسطتوا معانا بالعرض البسيط ده. شكرا وصباحكم فل.